السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أسأل الله الذي لا إله إلا هو بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجزي إخواني القائمين على هذه المناشط خير الجزاء، وأن يجزيكم أنتم أيضاً على حضوركم، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه اللقاءات وهذه المجالس مما تكفر سيئاتنا وترفع درجاتنا وتزيد في حسناتنا. والشكر بعد شكر الله عز وجل موصول لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، ممثلة في جمعية الدعوة والإرشاد توعية الجالية بأبها، والإخوان في هذا الجامع على هذا التنسيق. أيها الأحبة في الله، في هذه الدقائق سنتناول بعض الحقوق للجار وللجيران. لن نأخذ الوقت إلى صلاة العشاء، إنما سنقف إن شاء الله تعالى قبل الأذان بنصف ساعة أو ب25 دقيقة، فلا نريد الإطالة ولا الإثقال عليكم. أيها الأحبة، هذا الدين عظيم، وعظمته لها صور كثيرة. من صور هذا الدين العظيم أنه يبني مجتمعاً قوياً متجانساً ونسيجاً رائعاً من الأخوة والصلة والتعاون والتراحم والتعاطف. فهذا هو دين الله عز وجل، وهذه الشريعة العظيمة التي شرعها الله تبارك وتعالى، فجعل هناك حقوقاً له تبارك وتعالى، حقوق الله عز وجل عظيمة، وحقوق رسوله صلى الله عليه وسلم، وحقوق الدين والشريعة، وحقوق الوالدين، وحقوق الجيران، وحقوق العلماء، وحقوق ولاة الأمر، وحقوق حتى من هم معك في المكان الذي تسكن فيه أو تعيش فيه أو عملك الوظيفي فيه، حتى وإن لم يكن مسلماً فله حقوق. وهذه هي ميزة الإسلام العظيمة. فالله تبارك وتعالى جعل هذه الأمة أمة واحدة، واعتصموا بحبل الله جميعاً ولا تفرقوا. لا يريد الإسلام الفرقة، ولا يريد الاختلاف، ولا يدعو إلى التنابذ والتحاسد والتباغض والتدابر أبداً، إنما يريد الإسلام منا أن نكون أمة واحدة. أما الأعداء فهم يسعون سعياً حثيثاً لكسر هذه الجسور التي بناها الإسلام، وتحطيم هذه العلاقات التي أوجدها الدين، وإيجاد الفتنة والعياذ بالله بين المسلمين أنفسهم، وهم يرددون ذلكم المثل: فرق تسد. نعم، تفرق المسلمين، تشتت المسلمين، تشتت الجيران، تشتت الأسر. هنا تحصل الضغائن والأحقاد والضعف والخيبة والندامة والفشل. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، كما قال الله تبارك وتعالى. فهذا الدين أيها الأحبة دين عظيم، إنما المؤمنون إخوة. هذه الأخوة العظيمة التي يبنيها الإسلام، ولذلك أمثلة كثيرة. خلونا نأخذ مثالا واحدا. حينما هاجر المهاجرون إلى المدينة وحصلت تلك الأخوة العظيمة بين المهاجرين والأنصار، أخوة لا يمكن أن تتكرر في التاريخ بين المهاجر والأنصاري. الله أكبر. مع أن هؤلاء قرشيون ومن قبائل، وأولئك من الأوس ومن الخزرج وقبائل، ولكن الإسلام دمج بينهم، ساوى بينهم، لا فرق لعربي ولا لعجمي ولا أبيض ولا أسود ولا أحمر أبداً. أكرمكم أتقاكم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فليس هناك مناطقية ولا قبلية ولا نعرات جاهلية ولا ما يثيره بعض الجهلة من كثير من
النعرات والنزعات التي تشتت الصفوف وتفسد الأخلاق والقلوب. ولذلك أيها الأحبة هذا الدين العظيم دين التآلف والتراحم والتعاطف، مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول المسلم أو المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وانطلاقا من هذه المسألة أيها الأحبة فإننا نؤكد على موضوع الجار والجوار والحقوق العظيمة لهذه الصلات التي شرعها الله عز وجل وبينها. فحقوق أو من حقوق الجار أشياء كثيرة، لكن نبدأ بالتأصيل. فالله عز وجل يقول واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. هذا الأمر من الله عز وجل بالعبادة وعدم الشرك، هذه بالعلاقة معه تبارك وتعالى التوحيد الخالص. ثم قال وبالوالدين إحسانا، فحقوق الوالدين بعد حق الله وحق رسوله صلى الله عليه وسلم. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى، القرابات التي بعض الناس يزهد في قراباته، هذا ليس من الإيمان في شيء. واليتامى والمساكين. ثم جاء الشاهد والجار ذي القربى. من هو الجار ذي القربى؟ قريبك الذي بينك وبينه قرابة وجار، هذا له 3 حقوق، له 3 حقوق. الحق الأول حق الإسلام، والثاني حق القرابة، والثالث حق الجوار. 3 حقوق. قال والجار ذي القربى. والجار الجنب، الجار المسلم له حقان. ماذا؟ حق الإسلام وحق الجوار. والصاحب بالجنب، قيل الصاحب بالجنب هو الذي يكون معك في السفر، هذا الصاحب بالجنب الذي يكون معك في السفر. ومن الجيران من له حق واحد. من هو؟ غير المسلم. غير المسلم هذا له حق الجوار ولو كان ليس بمسلم، لكن له حق الجوار. وسيأتينا يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان له جار يهودي، ومع ذلك كان يحسن إليه صلى الله عليه وسلم. ومرة زار جاره اليهودي، زار ابن اليهودي وهو مريض في السياق، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم قل لا إله إلا الله محمد رسول الله تدخل بها الجنة. فنظر الولد إلى أبيه فقال الأب اليهودي أطع أبا القاسم عليه الصلاة والسلام، أطع أبا القاسم. فشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فخرج صلى الله عليه وسلم فرحا مسرورا، ومات الشاب والغلام. فخرج صلى الله عليه وسلم مسرورا فرحا وقال الحمد لله الذي أنقذه من النار بسببي وأدخله الجنة. إذن هذا من أعظم الحقوق، الدعوة، بذل الدعوة للجار، سواء المقصر أو غير المسلم تدعوه إلى أن يدخل في الإسلام، أو المسلم أن تدعوه أن يلتزم بالإسلام، يحافظ على صلاة الجماعة ويحافظ على دينه، تناصحه وتوصيه، وسيأتينا إن شاء الله. والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. هناك حديث وهو حديث عمر وعائشة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو حديث متفق عليه، حديث مشهور ومعروف والناس تتناقله وهو متفق عليه الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال جبريل يوصيني بالجار
حتى ظننت أنه سيورثه. يعني جبريل يكرر على النبي صلى الله عليه وسلم وصيته بالجار. جارك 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 جارك، يقول ما زال جبريل يوصيني. الله أكبر. أمين السماء يوصي أمين الأرض، جبريل يوصي محمد صلى الله عليه وسلم بالجار، حتى من كثرة الإلحاح والبيان والتكرار ظن صلى الله عليه وسلم أنه سيجعل له نصيبا في الميراث، سيجعل له نصيبا في الميراث. سبحان الله. أين نحن من هذا؟ كل إنسان يتأمل نفسه ويتأمل حاله مع جيرانه. الله المستعان. البعض يمكن سنة كاملة ما يعرف جيرانه، ما يعرف أسمعهم، ولا أبو فلان ولا أحد، وما يسأل. وبعضهم حتى عنده انطواء أو عنده استقلالية زائدة، أو قد يكون إنسان يعني مشغول، خلونا نقول مشغول، حتى في المناسبات لا يتقابل. الأعياد مثلا، في بعض المناسبات حتى في المسجد لو أنك تسأل بعض الجيران في المسجد من هذا من هذا، يقول ما أدري، مع أنهم يتقابلون في المسجد أكثر من مرة في المسجد. وهذا تفريط، وهذا حقيقة تفويت لك من الخير. فالمسألة ليست مسألة مجاملات ولا مسألة عادات وسلوم، لا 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 لا، ليست عادات وليست سلوم قبائل، وليست يعني أشياء الإنسان يفتخر بها فقط من أجل المفاخرة والمزايدة وحب المديح. إذا كانت هذه فهذا والعياذ بالله آثم. لابد أن تنطلق انطلاقة صحيحة، وهي ماذا؟ أن تكون من أجل الله. بذلك للمعروف من أجل الله، كفك للأذى من أجل الله، دعوتك من أجل الله، هديتك من أجل الله، ابتسامتك من أجل الله. إنما الأعمال بالنيات، لابد. طبعا حقوق الجار وبذل هذه الحقوق للجار مفخرة ومناقب من المناقب التي كان في الجاهلية يتفاخرون بها، فهي مفخرة في الجاهلية وفي الإسلام، حتى في الإسلام مفخرة في الإسلام، لكن تختلف في الإسلام أنك تفعلها عبادة وقربة لله عز وجل، ولذلك تستمر، وحتى لو حصل منها تقصير تستمر، فليست يعني بالمكافأة. إن أحسن إلي أحسنت إليه، إذا أعطاني أعطيته، إذا سأل عني أسأل عنه، إذا زارني زرته، لا، إنما هي قربة وعمل لله عز وجل تفعله أنت وتبادر به سواء فعل أو لم يفعل. هذه منزلة عظيمة. إذن هذه في الوصية في الجار. وأيضا تفقد أحواله، يعني تفقد أحوال هذا الجار. قد يكون هذا الجار فقير، مريض، محتاج، مديون، مهموم، لا إله إلا الله. يقول صلى الله عليه وسلم: من بات شبعان وجاره إلى جواره أو إلى جنبه جائع وهو يعلم فليس بمؤمن. شوف كيف جارك بجوارك جائع وأنت شبعان وتعلم هذا، أي إيمان هذا؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يضرب أمثلة عظيمة في هذا، يعني مع فقره صلى الله عليه وسلم وحاجته. وأبو هريرة يروي قصة عظيمة
يغمى عليه 3 مرات ويتعرض لأبي بكر يسأله سؤال، هو يريد الطعام فيجيب ويمضي، ويسأل عمر فيجيب ويمضي، فيأتي النبي صلى الله عليه وسلم فيقول أبا هر؟ قال نعم. قال الحق بي. قال فلحقت به عليه الصلاة والسلام. فدخل إلى داره فسأل 9 بيوت للنبي صلى الله عليه وسلم، يعني ترى البيوت ما هي عماير وفلل وشقق وأدوار، لا غرف، كل زوجة في غرفة. فسأل هل عندكن شيء؟ قلنا جميعا والله ما عندنا شيء. الله أكبر. فإذا هدية جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ما هي الهدية؟ قدح من اللبن، قدح من اللبن جاءت للنبي صلى الله عليه وسلم. يقول أبو هريرة ففرحت فرحا شديدا وقلت الآن أشرب أنا والنبي صلى الله عليه وسلم. قال يا أبا هر؟ قلت لبيك يا رسول الله. قال اذهب إلى أهل الصفة فادعهم. الله أكبر. جيران الفقراء من المهاجرين. يقول أبو هريرة طيب ماذا يصنع هذا اللبن وهم أضياف الإسلام أهل الصفة وكثير؟ قال فدخلوا فتحلقوا 10. فقال صلى الله عليه وسلم يا أبا هر؟ قلت لبيك يا رسول الله. قال أعطهم أسقهم. قال فأسقيهم 10 ويخرجون ويأتي 10 وأسقيهم حتى شرب القوم جميعا. ثم قال صلى الله عليه وسلم يا أبا هر؟ قلت لبيك يا رسول الله. قال اجلس. قال فجلست. قال اشرب. بركة النبي صلى الله عليه وسلم. قدح لكنه المبارك صلى الله عليه وسلم مبارك في قوله وفعله وعمله وزمنه وأموره صلى الله عليه وسلم. قال اشرب. قال فشربت حتى شبعت. فقال يا أبا هريرة اشرب. قال فشربت 2. ثم قال اشرب. قال فشربت 3. ثم قلت يا رسول الله والله لا أكاد أجد له مسلكا، خلاص أنا شبعت. قال فأخذ القدح بيمينه صلى الله عليه وسلم وسمى وحمد الله وشرب الفضلة صلى الله عليه وسلم. فضلة هؤلاء جميعا شربها صلى الله عليه وسلم. أي إيثار، أي جوار، أي أخلاق هذه؟ أخلاق الأنبياء عليه الصلاة والسلام. ولذلك عن أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. تعاهد جيرانك، رواه مسلم. يعني أحيانا قد اللحم ما يكفي، اللحم ما يكفي، لكن ممكن المرق يكفي. والله يا جماعة الخير إن هذا كان موجود، وأذكر في طفولتي هذا كان موجود في القرية. إذا جاء ضيف، ومتى يأتي الضيف أصلا؟ وعمل له مناسبة مختصرة جدا، لكن لا يبقى بيت إلا ويدخله المرق. أي والله هذا موجود، والخير إن شاء الله موجود. يا أبا ذر إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. أعطهم. عند الناس الآن مع البذخ ومع التبذير والإسراف، إذا أهديت له طعام ما يأخذ. بعضهم حتى إذا يعني الضيوف كثير وقام مجموعة على السفرة وجاءت المجموعة الثانية، بعضهم ما يفعل، لا لازم يكون في المجموعة الأولى. سبحان الله، لماذا تغيرنا؟ النعمة، البطر والأشر، نسأل الله السلامة والعافية. فننتبه، النعمة هذه ينبغي أن يحافظ عليها، وأن نتذكر أيام زمان. لا تنسوا أيام زمان، لازم تتذكرها. والله أن هذا من الأمور المهمة جدا، وكان السلف يتذكرون ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم كان يتذكر ذلك. عمر يتذكر ذلك، يعني وهو أمير المؤمنين. يقولون أتدرون ماذا كان يقال لي؟ كان يقال لي عويمر، يعني تصغير عمر. يقول له ولده يا أبتي، يعني ما حملك على هذا الكلام على المنبر وأنت أمير المؤمنين وتخطب؟
قال والله أعجبتني نفسي فأردت أن أكسرها أمام الناس. سبحان الله، أعجبتني نفسي فأردت أن أكسرها أمام الناس. تربية الإنسان يربي نفسه، أحيانا لا تأخذك الحياة وتنسى ماضيك. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. فيتنبه لهذا أيها الأحبة. إذا منزلة الجار أنه ممكن كاد أن يأخذ من ميراثك، وأيضا تعهد الجار. وهناك أمر عظيم وهو الحذر من أذية الجار. يعني إذا أنت لم تحسن له فلا تسيء، إذا لا تحسن للجار لا تسيء، لأن أذية الجار والعياذ بالله من الموبقات، من المهلكات، من الكبائر. إيش رأيكم في من يؤذي جاره حتى أنه يبيع بيته ويخرج إلى حي آخر أو إلى قرية أخرى؟ إيش رأيكم؟ نسأل الله السلامة والعافية. وبعضهم يؤذي جاره في أولاده أو في نساءه أو في ماله حتى يزهد في هذا المكان ويهاجر ويخرج. أذية الجار. وكذلك النساء، الجارة قد تؤذي جارتها للأسف الشديد. ذكروا امرأة من طول صلاتها وصيامها بالنهار وصلاتها بالليل، لكن يا رسول الله تؤذي جيرانها. قال هي في النار، نسأل الله السلامة والعافية، هي في النار. وذكروا امرأة أخرى لا تصوم النهار ولا تقوم الليل وتتصدق بالأثوار، يعني بعض الطعام، وتحسن إلى جيرانها. قال صلى الله عليه وسلم هي في الجنة عليه الصلاة والسلام. ولذلك عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال والله لا يؤمن، يقسم صلى الله عليه وسلم الإيمان الكامل، الإيمان الكامل بمفهوم أهل السنة والجماعة، فليس هنا نفي للإيمان إنما لكمال الإيمان. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. وهذا أسلوب إيش؟ تحذير، ترهيب. قيل من يا رسول الله؟ من؟ قال الذي لا يأمن جاره بوائقه، الذي لا يأمن جاره بوائقه، يعني إنسان والعياذ بالله نذل، إنسان سيء، ما تأمن على مالك، ما تأمن على عيالك، ما تأمن على بيتك إذا أنت غبت والعياذ بالله. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل من يا رسول الله؟ قال من لا يأمن جاره بوائقه، غوائله وأذاه، غوائله وأذاه. فأذية الجار أمر خطير ومحرم. لا تطالع في بيت جارك، لا تتجسس على جارك، لا تدخل في خصوصياته وفي شؤونه، من اللي دخل، من اللي خرج، ليش جاء، ليش راح، لماذا كذا. سبحان الله. عنترة بن شداد في جاهليته يقول وأغض طرفي إن بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها، في جاهليته. فكيف من يتجسس على محارم الناس ومحارم الجيران والعياذ بالله. فالحذر كل الحذر، حتى لا تؤذيه بسيارتك ولا بهاتفك، ولا تؤذيه بالروائح الكريهة، بالنفايات، هذه من أذيته، ولا بالشتم واللعن والسب والغيبة والنميمة، كل هذا من الأذى. وإلا الجار له حقوق كثيرة،
فإذا لم تؤدي حقوقه فلا تؤذه. هذا أقل القليل. ولذلك حتى النساء في حديث أبي هريرة قال صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشاه. يعني هذا الحديث نضمه إلى حديث أبي ذر: وأكثر ماءها وتعهد جيرانك. يعني حتى الشيء البسيط، فرس شاه ظل في الشاه، ما في لا لحم ولا شحم، لكن لا تحتكر أمرا لو حاجة بسيطة. وفي صورة جميلة نشاهدها في رمضان خاصة، انك تجد الأطباق وتجد الصحون وتجد الهدايا قبيل المغرب، هذه تهدي مكرونة وهذا يهدي سمبوسة وهذا يهدي طعام وهذا يهدي فاكهة وهذا حلا. هذا شيء جميل جدا. هذه من الأشياء الجميلة والرائعة. نعم. كذلك في السكن حديث أبي هريرة أيضا. أبو هريرة أيضا متخصص في أحاديث الجوار، سبحان الله. قال صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: لا يمنع جار جاره أن يغرس خشبه في جداره، خشبه أو خشبة على الإفراد والجمع، خشبه في جداره. يعني لو احتاج انه يستفيد من الجار، من الجدار الذي بينك وبينه المشترك، حتى لو كان لك، اراد يستفيد منه لا مانع. ولذلك يقول ابو هريره: ما لي اراكم عنها معرضين، والله لارمين بها بين اكتافكم. يعني لازم تسمعوها. نعم. ومن الأشياء الخطيرة أيضا والتي أيضا ينبه عليها النبي صلى الله عليه وسلم، قال عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله، هناك نفى كمال الإيمان، وهنا كذلك، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. علامة الإيمان بالله واليوم الآخر الإحسان إلى الجار. من كان يؤمن بالله والآخر فليكرم جاره، فليكرم ضيفه، فليقل خيرا أو ليصمت. هذه من علامات الإيمان. وضدها أنك من آذى جاره فلم يؤمن الإيمان الكامل بالله واليوم الآخر. لذلك من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. هذا أيضا حديث في البخاري وفي مسلم. أيضا أيها الأحبة، يقول عبد الله بن عمر يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه. خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه، لأن الصحبة هذه شأنها عظيم. وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره، رواه الترمذي وحسنه. وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. إذن هذه النصوص بين الإحسان للجار وبين كف الأذى عن الجار. وفيه درجة أعلى من الإحسان وأعلى من كف الأذى عن الجار. ما هي؟ من الإحسان، الإكرام من الإحسان، تحمل أذى الجار. هذه الدرجة فوق الإحسان وفوق كف الأذى عن الجار. تحمل أذى، أن تتحمل أذى الجار. هو بشر ويخطئ ويصيب، ومن أين نأتي بأناس معصومين؟ كلنا والله نخطئ. أعظم شيء أنك تتحمل أذيته وتصبر عليه. بعض الجيران فعلا تجده تعامله غليظ وأسلوبه سيء وألفاظه فيها تجريح، لكنك تصبر وتحتسب
هذا الصبر عند الله سبحانه وتعالى. هذا أمر عظيم. يقولون طبعا النبي صلى الله عليه وسلم هو من ضرب الأمثلة في هذا عليه الصلاة والسلام، كيف كان يؤذى في طريقه ويؤذى في دينه ويؤذى في عقله ويؤذى في نسبه ويؤذى في شريعته ويؤذى في كل أموره عليه الصلاة والسلام، ويحتسب ويصبر صلى الله عليه وسلم. أبو حنيفة الإمام المشهور أبو النعمان رضي الله عنه وأرضاه صاحب المذهب، كان له جار قيل أنه يهودي وقيل أنه عاصي، قيل أنه يهودي سكير، وكان يغني بالليل. طبعا أبو حنيفة يقولون أنه خرج يوم من الأيام فرآه الصبيان، فقال بعضهم لبعض: هذا أبو حنيفة لا ينام من الليل إلا قليلا، يقوم الليل. يقول الله المستعان، والله لأفعلن هذا العمل. كيف يتحدث هؤلاء الصبية بهذا العمل العظيم وأنا لست من أهله؟ والله لأكونن من أهل هذا العمل. فكان فعلا لا ينام من الليل إلا قليلا، يتهجد ويصلي أبو حنيفة. كان له جار ملاصق له سكير، قيل أنه يهودي، ويغني: أضاعوني وأي فتى أضاعوا ليوم كريهة وسداد ثغري، ويضرب بالعود والمزمار والغناء. ليلة من الليالي ما سمع أبو حنيفة، ما سمع هذا المغني المزعج، فسأل عنه، قالوا: والله جاءت الشرط فأخذته. إلى أين؟ قالوا: إلى المكان الفلاني. ماذا فعل؟ قال: الحمد لله كفانا الله شره. لا، سبحان الله، رجل عظيم يعني. مباشرة انطلق إلى المكان ودخل على الوالي وقال له: فلان. قال: نعم، سمعنا أنه يؤذيك فقبضنا عليه. قال: جئت أشفع فيه، هذا جاري. فأجلوا هذا الإمام وهذا الموقف النبيل من هذا الإمام العظيم، فأخرج الوالي كل من سجن في تلك الليلة، أخرجه من السجن وأخذه أبو حنيفة معه. ثم لما أراد أن يدخل بيته قال: أترى أن أضعناك؟ أضاعوني وأي فتى أضعنا. قال: أترى أن أضعناك؟ قال: لا والله. فشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وحسن حاله، وحسن حاله. هذه أمثلة ونماذج كثيرة أيها الأحبة في هذا المجال. فالصبر على الجار وتحمل أذيته هذه منقبة عظيمة لا يفعلها إلا النبلاء من الرجال. كذلك الوقوف معه في حال شدته وفي أفراحه وأتراحه، في أيام أنسه أن تشاركه، في أيام أفراحه تشاركه، في أيام أحزانه تشاركه، تعوده إذا مرض، تسأل عنه إذا غاب، تتفقد حاله، تتفقد أولاده وأهله ماذا يريدون في حال غيابه. هذا أمر عظيم، ونسأل الله أن يبقي مثل هذه القيم العظيمة بين المسلمين. الوقت أزف، لازم أني أختصر. من أعظم الأشياء النصح له، النصح، الدين النصيحة. قيل: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ورسوله ولأمة المسلمين وعامتهم. حديث أبي تميم الداري في مسلم. النصح لكل مسلم، تنصحه، تكون ناصح، حتى إذا مثلا جاء يبغى يشتري شيء وأنت تعلم أن هذا الشيء غير مفيد أو غير جيد، تنصحه، تقول: لا، هذا ما يصلح. فالنصح، الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، الدعوة إلى الله من أعظم ما تبذل للجيران. وهذه الدعوة وهذا الأمر ترى ما يكون فقط في المسجد. بعض الجيران عندهم ما شاء الله أنشطة، عندهم لقاءات، عندهم رحلات، عندهم دورية يتزاورون فيها، عندهم يوم كذا في الشهر أو في الأسبوع يطلعون طلعة برية ورحلة وعشوة وكذا، ما في بأس.
هذه تستغل وتوظف لزيادة التواصل، ما هو بس للأكل والشرب والمتعة، لا، التواصل والتعاون على البر والتقوى، تفقد أحوال الناس. وللأسف الشديد بعض الأحياء ما عندهم هذا الأمر، وبعضهم سبحان الله موفقين، تجد أن عندهم لقاءات وعندهم اجتماعات، وإذا في فقير يساعدونه، إذا في مريض يزورونه، إذا في غائب يسألون عنه. فهذه من الأمور المهمة. لا أريد أن أطيل لأنني وعدتكم أن نقف قبل الصلاة بنصف ساعة إن شاء الله. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم موفقين. نسيت أن أقول ليس الجوار فقط في الحي أو القرية، أصحاب المتاجر لهم جوار، أصحاب المكاتب والوظائف، هذا جارك، ينبغي أن تؤدي حق جارك هذا الجار. أحيانا أصحاب المزارع، جيران، انتبه أن تسوء العلاقة أو أن تفسد الأمر بينك وبين جيرانك في طريق، يعني مكان من الأمكنة. كل هذا من الأمور التي الإسلام حث على أن ننتبه لها. كان بعض السلف إذا يعني السنبلة ميلت من زرع جاره على زرعه أعادها، سنبلة يعيدها، ما يأخذها. كيف اللي يغير منار الأرض؟ كما قال صلى الله عليه وسلم: لعن الله من غير منار الأرض. الحدود والبتر، يجي حجرة بينك وبينه يجي يزحفها متر مترين، الله، أين الله؟ يا ويلك من الله لو تفعل هذا. فينتبه لهذه الأمور. الإسلام في هذه الأمور جدا يحذر من أنك تأخذ حقوق الناس، حتى ولو، قال يا رسول الله ولو كان شيئا يسيرا، قال ولو كان قضيبا من أراك، لا تأخذ من حقوق الناس شيء. ولذلك إذا لقيت الله وأنت خفيف الظهر من أموال المسلمين وأعراضهم ودمائهم فأنت الناجي. أما المفلس فهو من يأتي يوم القيامة بحسنات، ويأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأخذ مال هذا وسفك دم هذا، فيأخذ لهذا من حسناته وهذا من حسناته وهذا من حسناته، فإذا فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. هذا هو المفلس والعياذ بالله. فينتبه لهذا. أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يرزقنا وإياكم حسن الجوار، وأن يرزقنا وإياكم أن نتمثل الدين الإسلامي الحقيقي في حياتنا، وأن يعيننا على أنفسنا، وأن يرزقنا البر والتقوى ومن العمل ما يرضى. أسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل خير، وأن يسلك بنا مسالك أهل الخير، وأن يجعلنا من أهل الإيمان الصادق والعمل الصالح والأخلاق الطيبة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والإخوة مشكورين أتوا بجائزتين كذا يا شيخ خالد. طيب إيش رأيك شيخ خالد، أنت اختار من المحاضرة عندي؟ ها طيب، تبون أسئلة صعبة ولا سهلة؟ طيب، من يعطينا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في خطورة أذى الجار؟ يعطينا بالنص والله في أيدي كثير. ها تفضل يا شيخ. بوائقة، بيض الله وجهك وجزاك الله خير. تفضل. الله يكتب أجرك.
يعطيك العافية، جزاك الله خير. باقي في واحدة ولا؟ أيوه أحسنت. طيب نعم سهلة. طيب من يرشح نفسه من أول أساسا؟ الله أنه يستاهل والله كل خير، نسأل الله يوفقه، هذا ممن ينشر الخير. طيب الإحسان إلى الجار، نريد حديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم فيها الإحسان إلى الجار. ها سواء كثيرة يعني مرت معنا. ها تفضل. بيض الله وجهك، تفضل. هذا مما كتب الله أجرك، تستاهل، وجزاهم الله خير الأخوة في المسجد على البادرة الطيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.